السلام عليكم. دونك الان غادي نهضروا على la suite converge vers plus l'infini ou vers moins l'infini. Définition. Donc غادي ناخذ واحد suite tend vers plus l'infini. Donc soit une suite donc pourquoi on dit que En tend vers plus l'infini quand n tend vers plus l'infini. هاد الكتابة كتعني بلي ليميت lorsque n tend vers plus l'infini ديال En ديال plus l'infini. كاين اللي كيستعمل هاد الكتابة كاين اللي كيستعمل هاد الكتابة جوجهم سون ايكيفالون. دونك شنو المعنى ديال En tend vers plus l'infini quand n tend vers plus l'infini؟ يعني لا سويت En غادي تمشي لبلوس لانفيني، يعني ما عمرها غادي توقف. يعني كيما بغا يكون واحد العدد غيال راه او ان غادي تفوتو ابارتيغ دان سيغتان روح. سيتادير كيل كو سوا ا، دونك هذه هي المعنى ديالها، هذا هو اللي مهم. كيل كو سوا ا ابارتيغ ار، كيما بغا يكون واحد العدد في ار كاين واحد لانديس ان زيرو، توجور غادي ان زيرو كيكون ديبون ديال هاد ا. فاش كتكون كيل كو سوا هي الاولى عاد مور هذه ليكزيستونس، هذه كتكون متعلقه بهذا. Il existe n0 appartient à n tel que, quel que soit n supérieur à n0 تكون en أكبر من a. فهم المعنى ديالها؟ يعني كيما بغا يكون a appartient à r راه il existe واحد n0 واحد لورون n0 مورا داك لورون كتكون en فايت a. يعني ضروري داك en غادي تكون فايته داك a حيت هي غادي بلوس لانفيني. إلا ما غاديش تفوت a دونك ما غاتوصلش بلوس لانفيني، حيت بلوس لانفيني كبيره على كلشي. دونك اي عدد راه كتفوت داك السويت، يعني ابارتيغ دان سيغتان رو كيل كو سوا ان كبر من ان زيرو لي تيرم كاملين كيكونوا فوق داك ا كيما بغا يكون ا. هذه هي لا ديفينيسيون ديال ان طون فيغ بلوس لانفيني. لا ميم شوز بالنسبه للموال لانفيني، اون دي كو ان طون فيغ موال لانفيني لوغسك ان طون فيغ موال لانفيني. عرفتيني شنو هي ان طون فيغ موال لانفيني؟ يعني غادي الموال لانفيني، يعني كيما بغا يكون واحد العدد في ار داك ان غادي تفوتو غتهبط للموال لانفيني، يعني غتكون صغيره عليه ابارتيغ دان سيغتان. دونك سي لا ميم شوز كيل كو سوا بي ابارتيغ ار، نقدروا نسميوه حتى هو ا، راه ماشي مشكل في السميات. il existe n0 appartient à r tel que quel que soit n كبر من n0، يعني من مورا داك n0 لي تيرم ديال السويت كاملين ان كيكونوا صغار من داك البي ديالنا، يعني هي هابطه الموال لانفيني. دونك بروميير رومارك اللي نقدروا نستنتجوا من هاد لا ديفينيسيون، رومارك دونك الا كانت ان غادي تمشي لبلوس لانفيني، si en tend vers plus l'infini quand n tend vers plus l'infini, alors en n'est pas majoré. ما يمكنش تكون ماجوري وتمشي لبلوس لانفيني. باينه حيت الا مشات لبلوس لانفيني يعني راه كبيره على كلشي، ما غاديش يكون شي حاجه اللي كبر منها، دونك ما يمكنش تكون ماجوري. والعكس الا كانت كتمشي للموال لانفيني، lorsqu'il tend vers plus l'infini, alors en n'est pas minoré. سي كلير؟ إلا كانت ان كتمشي للموال لانفيني راه ماشي مينوري. وبيان سور لا ريسيبروك فوس، يعني كاينين لي سويت اللي هما ماشي بورني وما كيمشيوش للانفيني، دونك هادي ما صحيحاش. ان ني با بورني اونترين ان غتمشي اما لبلوس لانفيني ولا الموال لانفيني، ما صحيحاش. هاد ليكيفالونس ما كايناش، مفهوم؟ العكس اللي كاين، الا كانت او ان غادي تمشي للانفيني راه او ان ني با بورني، يعني الا كانت في بلوس لانفيني ما غتكونش ماجوري، كانت في موال لانفيني ما غتكونش مينوري. ولكن العكس ما صحيحش، تقدر تكون ماشي بورني ولا سويت ما غتمشي لا لبلوس لانفيني لا الموال لانفيني. شي اكزامبل، مثلا هاد لا سويت دو تيرم جينيرال
E n est égal à moins n à la puissance n. دونك هادي ماشي بورني، ولكن واخا ماشي بورني ما كتمشيش للانفيني، هادي ما عندهاش لا ليميت، يا با ليميت، حيت مرة كتكون بوزيتيف مرة كتكون نيجاتيف، دونك ما يمكنش تكون عندها الليميت، حيت إلا كانت عندها الليميت راه كنا شفنا في لا فيديو قبل اللي مازال ما شافوش رجع ليه باللي الإشارة ديال النهاية مع المتتالية كتكون عندهم نفس الإشارة أبارتيغ دان سيغتان رون، دونك هادي مرة كتبدل الإشارة مرة بوزيتيف مرة نيجاتيف، دونك ما يمكنش تكون عندها النهاية، حيت داك النهاية شنو هي الإشارة اللي غتاخد، واش غتاخد بوزيتيف ولا غتاخد نيجاتيف. دونك دي زيكزامبل ديال لي سويت اللي كيمشيو لبلوس لانفيني، مثلا تقدر تاخد هاد لا سويت او ان كتساوي 2n carré plus 5 sur 3n moins 1, donc elle tend vers plus d'infini, évidemment. مثلا en كتساوي ناقص n carré sur 5, elle tend vers moins l'infini, ainsi de suite. Attendez les exemples. Donc, on a les critères de convergence, donc proposition. Donc, on a deux suites réelles, donc soit En et Vn, deux suites réelles, telles que 0 inférieur à En inférieur à Vn, quel que soit n, à partir de n, alors donc limite idéale En est égale à 0 implique limite idéale Vn est égal à 0 implique limite idéale En est égale à 0. Bien sûr, on plus l'infini toujours. Bon, donc il a كانت En محصورة ما بين 0 و Vn، وإلا كانت لا ليميت ديال Vn كتمشي ل 0 alors nécessairement حتى En غتمشي ل 0. جو بونس سي كلير، إلا كانت Vn كتمشي ل 0 En ديما خصها تكون صغر من Vn، يعني غادي تكون أقل منها ديما وكبر من 0، يعني راه غتمشي حتى هي 0، ما عندها فين غتمشي، حيت إما غادي تفوت Vn إما غادي ترجع تحت 0، وهي راه اون كادغي بيناتهم، يعني حتى هي نيسيسيرمون غادي تمشي ل 0. دونك بالنسبة لا بروف، دونك شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو بلي الليميت ديال En إيتيكال 0. شنو معنى الليميت ديال En إيتيكال 0؟ هي خصنا نلقاو بلي كيلكو سوا إبسيلون بوزيتيف، هادشي اللي خصنا نديمونطريو. Il existe واحد n0 appartient à n, quel que soit n كبر من n0 غادي تكون En la valeur absolue ديال En moins 0، donc c'est En صغر من إبسيلون، هادشي اللي خصنا نلقاو. مفهوم؟ وشنو عندنا؟ عندنا لا ليميت ديال Vn كتساوي 0 وعندنا هاد لا كونديسيون. دونك شنو معنى ديال لا ليميت ديال Vn كتساوي 0؟ يعني كيل كو سوا إبسيلون بوزيتيف il existe واحد n0 appartient à n quel que soit n كبر من n0 عندنا Vn صغر من إبسيلون. مفهوم؟ دونك هادي هي المعنى ديال Vn طون فيغ 0، ولكن حنا شنو عندنا؟ عندنا En صغر من Vn، يعني بالنسبة لهاديك كيل كو سوا إبسيلون هنا غادي نفيكسي واحد إبسيلون. alors il existe n0 appartient à n tel que quel que soit n عندنا Vn صغر من إبسيلون، وحنا كنعرفو بلي En صغر من Vn، كانت حتى En غتكون صغر من Vn صغر من إبسيلون، دونك غادي تعطينا هذا. دونك هادشي اللي غادي نديرو، دونك سوا إبسيلون بوزيتيف. alors il existe n0 appartient à n tel que quel que soit n كبر من n0 غادي تكون عندنا لا فالور ابسولي ديال ديال Vn ديال Vn صغر من إبسيلون. هادي علاش؟ حيت Vn طون فيغ 0، هادي هي لا ديفينيسيون خدامين بالنسبة لهاد إبسيلون اللي حنا خدينا فيكسي. مفهوم؟ اور عندنا En عندنا 0 محصورة ما بين En و Vn، هادي كيل كو سوا n، دونك اون بارتيكولي بالنسبة لي n اللي كبر من n0، دونك كيل كو سوا n كبر من n0 غادي تكون عندي En صغر من Vn
Vn صغر من إبسيلون، دونك En tend vers 0. دو En tend vers 0. دونك هاد الشرط ديال البوزيتيف مهمة بزاف، فهم؟ حيت إلا مكانش بوزيتيف فاش غنديرو القيمة المطلقة غادي يوقع مشكل هنا. دونك رومارك مثلا غادي ناخدو اكزومبل، غادي ناخد ان هي ناقص واحد على ان كاري ان كاري موان زان، مثلا هاد الاسود، وغادي ناخد في ان هي واحد على ان كاري مثلا. دونك توجور او ان راه صغر من في ان، حيت هادي توجور اللي هي نيجاتيف وهادي راه بوزيتيف. دونك او ان انفيريور à في ان كاين كو سوا ان، وعندنا الليميت ديال في ان دونك هي زيرو، مي ليميت ديال او ان ماشي زيرو، هي ناقص واحد. مفهوم؟ دونك اون جينيرال هاد لا ديفينيسيون، هاد لا بروبوزيسيون ما صالحاش الا ما كانش او ان بوزيتيف. دونك كوم ابليكاسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون عندنا ما يسمى بالتيوريم دي جون دارموري. دونك كورولير، دونك غادي ناخد 3 سويت، دونك سوا ان في ان يدوب في ان دي سويت غير، tel que en صغر من Vn صغر من Vn، quel que soit n appartient à n. Alors si donc إلا كانت الليميت ديال en كتساوي الليميت ديال Vn lorsque n tend vers plus l'infini، en plus l'infini هذا نسميوه مثلا l، alors حتى الليميت ديال Vn doit nécessairement être égal à l. مفهوم؟ دونك إلا كانت ان كتمشي ل ال و في ان كتمشي ل ال، حتى في ان نيسيسيرمون غادي تمشي ل ال، باين حيت محصوره بيناتهم وهما بجوج غاديين عند ال، دونك حتى هي ما عندها فين غتمشي من غير ال. دونك بالنسبه للبروف اللي بغى يدير لا ديمونستراسيون، دونك راه بحال هادي، غير خصك تبدل هاد لي سويت. دونك مثلا غادي تحط واحد لا سويت غاما ان هي دبليو ان موان او ان. دونك هادي لا سويت الاولى، وغتحط لا سويت الثانيه مثلا زد ان هي في ان موان او ان. دونك هادو السون عندنا في هاد الحاله غادي تكون عندنا زيرو صغر من زد ان. علاش زد ان بوزيتيف؟ حيت في ان كبر من او ان، في ان كبر من او ان، وهاد زد ان راه غادي يكون كبر صغر من غاما ان. علاش؟ حيت دبل في ان كبر من في ان، نقصنا منهم نفس الحاجه او ان او ان، وهذه كبيره دونك هذه غادي تكون كبر من هذه من اوميغا ان. وغنستعملوا هاد لا ديفينيسيون. دونك الليميت ديال الاوميغا ان شكون هي؟ حيت هادو عندهم نفس الليميت، دونك غادي يمشيو لا ديفيرونس ديالهم طوند فيغ زيرو، دونك هادي غتمشي لزيرو وهذا راه زيرو، دونك حتى هادي غتمشي لزد ان غتمشي لزيرو. ولا مشات زد ان لزيرو يعني الليميت ديال هادي هي الليميت ديال هادي. سي كلير؟ دونك غادي نختمو هاد لا فيديو بواحد لا بروبوزيسيون اللي كتربط لو ليان بين لا سويت ولا سو سويت ديالها. دونك سوا او ان une suite et Vn une sous-suite de En. Sous-suite de En. En
متتاليه كونفيرج الوغ نيسيسيرمون حتى هاد لا سوسويت كتكون كونفيرج يعني توت لي سوسويت كيكون كونفيرج هي كونفيرج فيغ لا ميم ليميت كيمشيو حتى هما نفس النهايه ديال او ان سي اون كونفيرج فيغ ال الوغ حتى في ان اللي هي سوسويت ديالها كونفيرج اي ليميت ديال في ان حتى هي est égale à L. Bon, donc si une suite converge, alors toutes les sous-suites ديالها كيكونوا convergentes. Donc كيكونوا convergent vers la même limite. Donc بالنسبة لا démonstration اللي بغا يدير لا démonstration ولا ما كنتو ولا ما فهمتوش قولوها لي في الكومونتير باش نديرها لكم. Donc la démonstration basée على هاد البروبريتي quel que soit n appartient à n phi de n كبر من أو يساوي n. هاد في هي اللي كاينة في لا ديفينيسيون ديال سوسويت. دونك كنديمونطريو هادي بار ريفيرونس وكنستعملوها وكنبينو بلي الليميت ديال في ان حتى هي غادي تكون كتساوي. دونك لا فيديو بروشين ان شاء الله غادي نشوفو فوقاش كتكون لا سويت كونفيرج